فوالا بروف دو كوميونيكاسيون فرونسيز. رجعت من جديد مي بون طولت عليكم. Mes honorables frères et sœurs, bon fête de l'Eid, que du bonheur, de la prospérité, Inch'Allah. Qu'Allah nous accorde sa satisfaction, son amour et sa bénédiction en parallèle. Bon voilà, غنهضروا على العيد الكبير. كان قبل دابا راكم عرفتوا طولت عليكم شي 5 جور ما حطيت شي فيديو. راكم عارفين فاش كيقرب العيد الكبير كتروان وخصك تكون قريب على العائله وتجيب من هنا وتجيب من هنا ايتو وتكون يعني تكلف شويه بالعائله. سي بور ست ريزون كو غيبت عليكم. مي ابتداء من اليوم عاوتاني نكملوا ديك الطريقه ديال كل نهار سمحوا لي بزاف ماشي لخاطري سي انفولونتيرمون كو جي في سا موا فوالا. غنهضروا على العيد الكبير غتستافدوا بزاف غيعجبكم الحال بزاف. ومهم الانستغرام ديالي هو لتحت في الديسكريبسيون تما كنتكونيكتا انايا غتلقاه في صندوق الوصف. فاش في صندوق الوصف تما كنتكونيكتا تما كنكون حال وتما نجاوبك. وهبط اخويا لتحت الفيديو واحد النجيمه تحت الفيديو راه كاينه في القنت. الا ما كنتش كتعرف شنو هو صندوق الوصف دير في اليوتيوب شنو هو صندوق الوصف راه غادي يبين لك فين كاين وواحد النجيمه تحت حدا الفيديو برك عليها غتلقى تما كنتكونيكتا صيفط لي ميساج. وفي الانستغرام تما غتشوف فيديوهات زوينين بزاف ديالي غتعلم معاهم وكتابه كيفاش ودي فوكابولير كنحط في انستغرام دي فوكابولير. دونك انستغرام غادي يعاونك بزاف. صيفط ليا في انستغرام حقاش نبقى نخدم عليه. صيفط لي في انستغرام او في الديسكريبسيون هو تحت صيفطوا ليا كاملين اللي دخل صيفط ليا فوالا. غادي نبداو. الطاس ديال اليوم مهم بزاف توحشكم بزاف صافي نكملوا في داك كل نهار فيديو وخليو جيم الدراري الدريات اللي كيتفرج فينا راه ما كتشطح هنا لا في اللايف راه ما كتشطح لا ما كتشطح لا بلا ما نسميهم ما كتشطح حتى شي وحده ما كتشطح في هذا اللايف حتى شي واحد ما طلع شي دريه في هذا اللايف. ما كاين غير بنات الناس والرجال هما اللي غادي كلشي يدير جيم. الدراري الدريات كلشي يدير جيم. بغيت كلشي يدير جيم. بغينا الفيديو يوصل لخوتنا كلشي يستافد. صافي دير جيم شنو مازال كتسنى دير جيم وكومونتير باش تحفزني اكثر باش كل نهار فيديو نتحفز اكثر. فوالا نكملوا معكم الخوت وكاينين دي اكسبرسيون يعاونوكم بزاف وبلا قياس. غادي يعاونوكم بزاف وبلا قياس. جو دي بيان اي جو ريبيت فوالا. بون فوالا دونك بغيت ندعي مع شي واحد بخصوص دونك عيد الفطر. غادي نعطيو المصطلحات لي زيكسبرسيون لي فوكابولير اللي كيتستعملوا بزاف في المناسبات بخصوص عيد الفطر. غنعطيكم دي زيكسبرسيون يعاونوكم بزاف وبلا قياس. ماشي ديك لي زيكسبرسيون اللي عاديين مي دي زيكسبرسيون لورد. بون فوالا عيد الفطر كيتسمى لو غران عيد ولا لو عيد دو ساكريفيس. لو غران عيد ولا لو عيد دو ساكريفيس. لو غران عيد العيد الكبير ولا كيقولوا بالفرنسيه لو عيد دو ساكريفيس. لو ساكريفيس هو التضحيه من الاضحى. هنا اللغه العربيه ماشي الفرنسيه الثقافه العربيه ماشي الثقافه الفرنسيه. مي لو ساكريفيس كيعني التضحيه. يمكن نقولوا لو عيد دو ساكريفيس وصحيح فوالا. اوكي سي ان جور ا نو با راتي. هو واحد النهار اللي ميمكنلكش تضيعو اللي ميمكنلكش يعني يضيع هكاك. تكون مسافر تخيل تكون مسافر دوزو بوحدك سي تري دور ا سوبورتي. مي خصك ضروري تحتفل واخا تكون بوحدك تحتفل باسكو ساجي d'un jour très important pour les musulmans. واحد le jour اللي هو crucial pour n'importe quelle personne qui est musulman ou musulmane tout simplement. musulman mais c'est un jour à ne pas rater. c'est un jour هو يوم لا يمكن تضييعه. c'est un jour à ne pas rater. اوكي الفعل غاتي هو كتضيع يعني كتفقد كتضيع الياتوارمون. بحال نقول ما خصكش تضيع هاد الفرصه. ما خصكش لا يجب عليك. tu ne dois pas يجب عليك. tu ne dois pas لا يجب عليك. donc tu ne dois pas rater ما خصكش تضيع. دونك غاتي هي كتضيع. tu ne dois pas rater cette opportunité. ما خصكش تضيع هاد l'opportunité هي الفرصه. tu ne dois pas rater cette opportunité. voilà tu ne dois pas rater cette opportunité. ما خصكش تضيع هاد الفرصه هادي. l'opportunité هي الفرصه. فوالا
اوكي. Nous vivons un jour extrêmement important. Nous vivons, نحن نعيش, nous vivons quoi? Nous vivons un jour, حنا كنعيشوا واحد النهار اللي هو مهم بزاف. un jour extrêmement important. حنا كنعيشوا واحد اليوم اللي داك extrêmement شنو كتعني؟ يعني كتعني très important. داك extrêmement يمكن تعوض très. دونك كتاكسبريمي لا كونتيتي، الكميه. شحال هو مهم بزاف. il est extrêmement important. فعاود ما نقول très important نقول extrêmement. ما بقاش ديما نستعمل très non pas du tout. بعد ما تبقى نوع. فوي سكو جو فو دير، نبقى نوع مره ما فيها باس. دونك فرونسي راه اللي كيخلي الجماليه ديالها هو انك تستعمل دي زيكسبرسيون في النيفو ديالهم زوينين، شي حاجه طالعه في النيفو. tu vois ce que je veux dire tout simplement. c'est un jour extrêmement important. c'est un jour très important. vous voyez ce que je veux dire? extrêmement important, très important. Voilà, c'est un jour extrêmement important. Tu vois ce que je veux dire? Ah, tout simplement. Donc extrêmement شنو كتعوض très important، مهم بزاف، extrêmement important. Voilà. ولا نقول nous vivons un jour d'une grande importance. اللي عنده قيمة كبيرة، d'une grande importance. c'est un homme d'une grande importance. هو واحد الراجل اللي عنده قيمة كبيرة، d'une grande importance. je suis أنا عندي أهمية كبيرة. je suis d'une grande importance. وديجا قلت انا هادشي في لي فوا باسي. قلت امبورطونس، لامبورطونس لو نون هذا هو الاهميه، جاي من هذا الاسم لو نون ديال لادجيكتيف امبورطون. دونك لامبورطونس هو الاهميه tout simplement. c'est un jour extrêmement important. ولا نقول c'est un jour d'une grande importance. je suis d'une grande importance. انا عندي واحد الاهميه كبيره. je suis d'une grande importance. اوكي. un jour qui a beaucoup de mérite. واحد اليوم هو واحد النهار اللي عنده بزاف ديال الاستحقاقات. qui a beaucoup de mérite. فوالا لي ميريت هما الاستحقاقات. نعطيك اكزومبل. الفعل ميريتي هو استحق يستحق. tu ميريت انت تستحق. je ميريت انا استحق. tu ne mérites pas انت ما كتستحقش، انت ما كتستاهلش. يعني هذا اليوم هذا فيه بزاف ديال لي ميريت، فيه بزاف ديال لي ميريت، فيه بزاف ديال الاستحقاقات. فوالا باللي واحد اليوم اللي عظيم عند الله سبحانه وتعالى. donc في هذا لو جور donc dans ce jour là il y a beaucoup de mérite. voilà. il va falloir savoir comment profiter de ce jour là. il va falloir savoir comment profiter de ce jour là tout simplement. il va falloir غادي خاص il va غادي خاص il va falloir comment غادي خاص كيفاش comment profiter كيفاش نستغلو. il va هادي راه امبيرسونيل. غير il va غادي خاص كنقولوا بالدارجه غادي خص. il va falloir الفعل falloir يعني الفعل falloir هو فاش كنقولوا il faut يجب هذا راه امبيرسونيل. دونك هذا لو فيرب كيتصرف غير في il faut، غير في troisième personne du singulier. سي تو il fallait ولا il faut tout simplement. il faut خاص يجب. ولكن فاش ما كيتصرفش ما صرفتوش هنا فالوار، ما صرفتوش حيت تصرف الفعل اللي قبل منه. وفي اللغه الفرنسيه قاعده كتقول الا صرفنا الفعل الاول ما نصرفوش الثاني. دونك il va هذا ان بيرسونيل تا هو الفعل الي مصرف troisième personne du singulier. il va غادي خاص. il va falloir غادي خاص شنو؟ il va falloir comment غادي خاص كيفاش comment. il va falloir comment profiter كيفاش نستغلوا الفعل اللي كيجي مور كومون ما عمرو كيتصرف. فوالا هادشي علاش كومون هنا كاين. دونك هادشي علاش الفعل اللي كاين مور كومون ما تصرفش. il va falloir comment profiter ما تصرفش لحقاش جا مور كومون. واي فعل كيجي مور كومون ما عمرو كيتصرف كاع. il va falloir comment profiter de ce jour là. خاصنا نعرفو il va falloir donc il va falloir savoir. donc خاصنا نقولوا il va falloir savoir خاص يعني غادي خاص نعرفو. il va falloir savoir و falloir ما تصرفش حيت في جمله واحده كنقول لك كتصرف غير الفعل الاول واخا يكون عندي 700 الف فيرب موراه. il va غادي خاص نعرفو. il va falloir و savoir ما تصرفوش. il va falloir savoir comment غادي خاص نعرفو كيفاش comment profiter تقول ليش ما تصرفش حيت جا مور كومون. اي فعل كيجي مور كومون ما عمرو كيتصرف.
كاع. il va falloir savoir comment profiter de ce jour là. غادي خاص نعرفوا il va falloir غادي خاص نعرفوا il va falloir savoir comment كيفاش نستغلوا. غادي خاص نعرفوا كيفاش نستغلوا هذا اليوم هذا. il va falloir savoir comment profiter de ce jour là tout simplement. نترجى من الله ما تكونش جاتكم معقده un petit peu. Voilà. Les expressions قيدتهم زوينين بزاف غينفعوكم بزاف في لا في كوتيديان surtout في يعني عاد تستافدوا منهم بزاف يعني les expressions ce sont des expressions religieuses tout simplement. C'est un jour où Allah pardonne énormément des péchés. Voilà. C'est un jour où Allah هو يوم c'est un jour هو يوم اللي داك اللي الله عز وجل كيسمح فيه بزاف للناس donc c'est un jour où voilà c'est un jour où voilà c'est un jour où tout simplement c'est un jour où Allah pardonne énormément des péchés. هو يوم اللي الذي داك الذي هي او لا فوقاش كتقول لي واه قلتي لنا كتعني هي الذي او التي فوالا ولكن او يمكن لا تعني الذي او التي في واحد الحاله الا كان لاكسيون في allusion au temps في référence au temps يعني لاكسيون الحركه لاكسيون اللي في لا فراز بحال نقولوا سيتان فاش كنقولوا سيتان جور هو يوم اللي فيه دونك اليوم كيماركي لو طون كيماركي الوقت ما نديرش الا كانت كيكون انسان تعاود لو جور غيكون واحد لوم ولا واحد ان اتر هيومان كولكونك تو سامبلومون مي هنا ما كاينش انسان او جماد بون فوالا كاين واحد الحاجه اللي كتمعني على اللي كتفي ريفيرونس اللي كتوحي على الوقت دونك اون فوا كتكون شي حاجه كتوحي على الوقت ما نقولوش كو ولا كي نقولوا او c'est un jour où tout simplement c'est un jour هو واحد اليوم اللي الله عز وجل الله باردون كيسمح كيغفر الفعل باردوني هو غفر يغفر باردون الله باردون énormément des péchés الله سبحانه وتعالى كيسمح بزاف ديال لي بيشي هما ان بيشي لو بيشي هو الاثم هو لو بيشي لي بيشي هو الجمع دونك ما عرفتش واش كيقولوا باللغه العربيه الفصحى السيئات الذنوب لي بيشي دونك سي ان جور او الله هو يوم اللي الله سبحانه وتعالى او الله باردون والله c'est un jour كتقراكا c'est un jour où Allah pardonne énormément des péchés tout simplement. Vous voyez ce que je veux dire? Tout simplement c'est un jour où Allah pardonne énormément des péchés. Les péchés هما الذنوب. C'est un jour où Allah pardonne énormément des péchés. Il va falloir beaucoup invoquer. Il faut invoquer Allah. Il faut invoquer. الفعل invoquer شنو هو؟ invoquer وكيدعي. Les invocations هو الدعاء. الأدعية الجمع. Les invocations. Des invocations. أدعية. الأدعية هما les invocations. Il faut خاص يجب il faut هذا هو الفعل falloir كتصرف غير هنا غير في troisième personne du singulier. Il faut invoquer خاص ندعيو. Il faut invoquer. علاش انفوكي ما تصرفش حيت الفعل اللي قبل منه فالواغ تصرف قاعده. il faut invoquer خاص ندعيو الله سبحانه وتعالى. il faut invoquer الله. les invocations هما الادعيه. les invocations il faut invoquer خاص ندعيو الله سبحانه وتعالى. il faut invoquer الله. les invocations الادعيه tout simplement. il faut invoquer الله خاص ندعيو الله عز وجل. صاحبي هتلقى راسك في اليوتيوب اخاي. هتلقى راسك في اليوتيوب. Il faut invoquer Allah tout simplement. C'est un jour béni. هو واحد اليوم اللي هو
فيه البركه بحال دابا بيني هي مبارك بيني توي بيني انت مبارك هاد البلاصه هاد لوندغوا هذا راه مبارك فيه بركه بيني جاي من لا بينيديكسيون البركه دونك سي ان جور بيني هو واحد اليوم مبارك سي ان جور بيني هو واحد اليوم مبارك بيني عقلوا عليه لا بينيديكسيون هي البركه voilà un jour qui nous rappelle notre rencontre avec Allah ou vrai c'est un jour qui nous rappelle واحد اليوم c'est un jour il s'agit d'un jour واحد اليوم c'est un jour qui nous rappelle واحد اليوم اللي كيذكرنا كيذكرنا حنا الفعل غابلي ذكر يذكر كيفكرك tu me rappelles كتفكرني بخاي tu me rappelles de mon frère tu me rappelles de mon frère tu me rappelles de mon frère كتفكرني بخويا tu me rappelles دونك الفعل rappeler quelqu'un de quelque chose كتذكر شي واحد بشي حاجه دونك سي ان جور كي نو رابيل هو واحد اليوم اللي كيذكرنا كي نو رابيل كيذكرنا حنا كي نو رابيل دو كوا كي نو رابيل دو نوتر رونكونتر بلقائنا دو نوتر رونكونتر افيك الله بلقائنا مع الله عز وجل دو نوتر رونكونتر لا رونكونتر هي اللقاء رونكونتري يلتقي جو في رونكونتري مون فرير انا غادي نتلاقى خويا je vais rencontrer انا غادي je vais rencontrer la rencontre هو اللقاء donc tout simplement مشات فيا باليد tout simplement والله الا بالله نشرب شي دكه خويا الحبيب تحيه والف تحيه So, ok. C'est un jour où les musulmans vivent une ambiance particulière. C'est un jour où واحد اليوم او اللي فيه وداك وقت اللي فيه فين يعني على الوقت لو طون يعني فين في ذاك النهار. C'est un jour او في ذاك النهار او اللي فيه c'est un jour où les musulmans اللي فيه المسلمين او les musulmans شنو كيديروا les musulmans هو المسلمين المسلمات les musulmans اوكي اللي فيه المسلمين شنو كيديروا او les musulmans اللي فيه المسلمين او les musulmans vivent يعيشون ماذا vivent une ambiance particulière كيعيشوا واحد الجو l'ambiance هو الجو vivent une ambiance particulière قاسنو كندير فيديو في يوتيوب اجلس جيب شي كرسي ياك اخ جيب شي كرسي وجلس جيب vive une ambiance particulière l'ambiance هو الجو une ambiance particulière واحد الجو فريد من نوعه une ambiance مني l'ambiance féminin donc particulière ما تبانش particulière حتى هي دونك ستكون فيمينا لادجيكتيف بارتيكولير كاين بارتيكولير فريد من نوعه بارتيكولير بنتي يا خويا ياسر بارتيكولير فريده من نوعها دونك اون امبيونس منين فيمينا دونك لادجيكتيف خصو يكون فيمينا لو نون فيمينا لادجيكتيف فيمينا اون امبيونس فيمينا بارتيكولير فيمينا ما تكونش بارتيكولير حقاش امبيونس فيمينا صلاة العيد سي اون سنة فورتمون ريكوموندي ما معنى صلاة العيد سي سنة فورتمون ريكوموندي هي ان صلاة العيد هي واحد السنة عليكم السلام هي واحد السنة شربوا شي لعيبة شربوا شي حاجة هي سي سنة فورتمون ريكوموندي واحد السنة مؤكدة في الاسلام كيقولوا بان صلاة العيد هي سنة مؤكدة دونك سي سنة فورتمون ريكوموندي فورتمون ريكوموندي يعني ريكوموندي فورتمون بقوة مطلوبة فهمتي مطلوبة بقوة فورتمون ريكوموندي tout simplement. C'est une sunna fortement recommandée. Vous voyez ce que je veux dire. Donc, parmi les spécificités de l'Eid, بين المميزات ديال العيد parmi les spécificités de l'Eid. بالانجلي شنو كنقولوا؟
ياك باغمي لي سبيسيفي وزو شي تحيه رضوان، تحيه رضوان، تحياتي ليلى ربي يحفظكم. ادخل اليوتيوب تشوف راسك، يدخل الله يحفظك. Parmi les parmi les spécificités de العيد من بين المميزات ديال العيد شنو؟ ضروري قبل العيد، هاد القضيه ما عرفتش واش عارفينها ولا ما عارفينهاش. ضروري قبل ماشي قبل ولكن في العيد، هذاك في العيد الصغير، في العيد الكبير ضروري. شنو داير الولد، شنو داير الولد؟ ضروري قبل العيد، ضروري في العيد الصغير، بعد في العيد الكبير، في العيد الكبير فاش كتجي تصلي العيد ضروري فاش تجي يعني مطلوب، ما كاينه في السنه كنظن واقيلا، مي كتقال ديما كتقال فاش تصلي صلاه العيد خصك تاكل شويه ديال التمر، تاكل شويه ديال التمر والله، تاكل شويه ديال التمر. معروفه بزاف، الي ريكوموندي دونك هي مؤكده، الي فورتومون ريكوموندي تاكل شويه ديال التمر من بعد صلاه العيد. دونك parmi les spécificités de l'Eid, من بين المميزات ديال العيد، il est recommandé de manger quelques dates quand on a terminé la prière de l'Eid. من بعد ما سالينا الصلاة ديال العيد، quand on a terminé la prière de l'Eid, il est recommandé de manger quelques dates. شنو هما les dates؟ هو التمر. Il est recommandé de manger quelques dates après quand on a terminé la prière de l'Eid. من بعد ما سالينا صلاة العيد. Donc il est fortement recommandé أننا ناكلو شوية ديال التمر من بعد صلاة العيد، ضروري ومؤكد. دونك il est fortement recommandé ديال الشيء اللي بغيت نخليكم زعما تعقلوا عليه. fortement recommandé مؤكدة، سنة مؤكدة، c'est une سنة fortement recommandée. quand on est rentré chez soi. donc هاد chez soi بزاف ديال الناس ما كيعرفوهاش. chez soi هي في البيت، كنقولوا في البيت وصافي. chez soi ماشي في بيته، chez soi فاش كنقولوا chez soi راه في الدار. دونك chez soi راه في دارو، في دار ولا في دار، نقدر نقول في دار chez soi، لا في الدار. فاش كنقولوا في الدار ما كتحددش شكون هو اللي في الدار، وما كنحددش شكون اللي في الدار، فهمتي؟ يعني ما كنحددش شكون اللي في الدار. برافو عليك، كتكون ان بيرسونيلمون، فهمتي؟ ما كتحدد صافي، كتكون ان بيرسونيل، ما كتحددش شكون هو اللي في الدار، واش انت ولا انا. دونك راه فاش ندخلوا بحال دابا كنهضر لك انا، بحال نقول لك ضروري خصنا ناكل شويه التمر قبل ما ندخلوا للدار. افون دو رونتري شي سوا، داك شي سوا هي في الدار. افون دو رونتري قبل ما ندخلوا، افون دو رونتري ما نقولش افون دو اونتري. علاش ما قلناش افون دو اونتري؟ برافو، لحقاش ماشي اول مره غندخلوا للدار. افون دو رونتري يعني رونتري كتكسبريمي لا ريبيتيسيون. افون دو رونتري شي سوا قبل ما ندخلوا للدار، ماشي افون دو رونتري دو لا ميزون. كتبين راسك بلي المستوى ديالك ضعيف الا قلتي افون دو رونتري دو لا ميزون. افون دو رونتري شي سوا صافي، وهذا هو البلان اللي كاين. المهم سالينا معكم الخوت العزاز. غدا ان شاء الله فيديو، وعد مني غادي نبقى ندير فيديو كل نهار. دابا راكم عارفين دابا راه العيد، وفاش تسمع العيد تمشغيل وهذا وفهمتي وفاش وراني ديجا عيطت عليهم بالفرنسي في الاول، دابا نعيدوا عليكم بالعربيه. عيدكم مبروك، وان شاء الله تعاودوا بالصحه والسلامه بطول العمر، وباش ما تمنيتوا في حياتكم ان شاء الله. وتهلاو ان شاء الله، نتلاقاو غدا. سلامه.